مساكم الله بالخير جميع. وارحبوا يا ضيفان ومرحبا ومسهلا. يا شيخنا، يا شيخنا، لا صرت حاضر وموجود يا ترثة الشيخان واهل الزعامة، سالم ولد مهدي ومن ترثة الجود، كنز مسمى يا كبير عمامة، لك وقفة يفرح بها كل مضهود، وقفة عقيد القوم عند الجهامة، وقت الجهامة. هذا الكلام اللي ما يبغى له شهود، يقول اللي ما اختلف في كلامه. تستاهل يا ابو سلطان. اما قصيدة المشاركة واقول: للشعر باب وللمطاليق عادات، للشعر باب وللمطاليق عادات، وللخيل سرج وللركايب أشدة، وأنا على الموال غنيت الأبيات، والجزل في الواجب لزوم عدة، وما دام للوقفة حمول ثقيلات، يقلط لها من يعتزي باسم جده، مثلك يا ابو سالم رقى في الطويلات، يا فزعة المضهود لا باح سده، ربعك هالطالة نهار المهمات، لجا نهار فيه لين وشده، صبيان يا من صار في الوقت غارات، بيت العهد تبنيه ما هي تهده، وناصر زبون الطيب راعي الجمالات، مري وربعه كل طيب توده، هم ربعنا واهل السيوف الصقيلات، عود الخصيم من عال غصب ترده، والشمري خالد وللعز هقوات، سيف ينومس لانه ضد ضده، وان قلت شمر بال الطيب سادات، تاريخهم يا باغي المجد وده، وان قلت شمر بال الطيب سادات، تاريخهم يا باغي المجد وده، وابو فهد بالطيب رام المنيفات، سيف ينومس في المواقيف حده، من لابت تاريخها في السجلات، عيال عبس وكل ريع تسده، وقت التحالف يوم العز رايات، في ساعة ما هي بلحية مخدة، تحزموا ما دام في الوقت فزعات، وبحر التحدي يبان جزرة ومده، حنا لها هيهات هيهات هيهات، وصوت العزاوي محزم في عده. سلامتكم. صح لسانك يا ابو فيصل ولا يبغى.